Très bien, on passe aux questions suivantes. Elle dit montrer que f est dérivable sur r. Dans la fonction f de x. مزيان يعني غنحاولوا هنا نبينوا على ندير لا ديريفابيليتي في الانترفال ماشي في البوان، بمعنى بحال لا كونتينيتي اللي كنا كنديروا لا كونتينيتي دي زانترفال غنبينوا ان هذه ديريفابل وان هذه ديريفابل، يعني لا سون ديالهم راه ديريفابل في ار دو ا. On a x au carré plus 1 est supérieur strictement à 0, quel que soit x appartenant à R. عندنا الداخل ديال الغاسين x au carré plus 1 راه strictement positif، باش نبينو ان واحد لا فونكسيون la racine de i dérivable pour l'intervalle i, il suffit de montrer que u est supérieur strictement à 0. بمعنى إلا بينا أن u strictement supérieur à 0 في هذا l'intervalle i, on peut dire que e est dérivable sur i. عندنا هنايا x au carré plus 1 est supérieur strictement à 0 quel que soit x appartenant à R. Domaine de définition ديال f. Donc x, la fonction racine de x au carré plus 1 est dérivable sur R. Et on a aussi la fonction 4 sur la racine de x au carré plus 1 est dérivable sur R. C'est-à-dire la somme de la fonction x au carré, la racine de x au carré plus 1 ou le 4 sur la racine x au carré plus 1 est dérivable sur R. D'abord, نحسبوا f' de x. مزيان. Soit x appartenant à R. Fin f dérivable. مزيان. On a f' de x هي الديريفي ديال racine x au carré plus 1 plus 4 sur la racine x au carré plus 1. Prime. هي هادي prime plus هادي prime. الراسين ديال u prime هو x au carré plus 1 prime sur 2 الراسين ديال x au carré plus 1. القاعدة اللي استعملنا هي الديريفي ديال الراسين u هي u prime sur 2 الراسين ديال u بلس باش نزيد نوضحو هادي واحد شويه. هادي شكون هي 4 fois 1 sur الراسين x au carré plus 1 prime. مزيان. قبل ما ندوزو لهادي نشوفو شحال كتساوي لينا هادي x au carré prime هي 2x 1 prime هي 0 يعني sur 2 الراسين x au carré plus 1 بلس عندي عدد مضروب في واحد الدالة كنخرجو العدد على برا ونديرو بريم ديال 1 سور راسين اكس او كاري بلس 1 بخيم. القاعدة اللي غنستعملو هنا هي الديريفي ديال 1 سور او. 1 سور او بريم هي موان او بريم سور او او كاري. نختزلو 2 تبقى لنا x على الراسين ديال x au carré plus 1 plus 4 fois moins هنا غنديرو الراسين ديال x au carré plus 1 prime على الراسين x au carré plus 1 au carré. كما قلنا هذه في هذه الحالة هذه كاملة هي
هي U. بمعنى غنديرو U بريم موان U بريم على U أو كاري. مزيان، هاد النص الأول مبقى منختزلو فيه، يعني غيبقى لنا إكس على الراسين إكس أو كاري بلس أن، حتى نحاولو نشوفو اش غيعطينا هاد التيرم. عندنا موان، غتخرج لنا موان، تبقى لنا 4 فوا الغاسين ديال إكس أو كاري بلس أن بريم هو هذا، راه كنا خدمنا هنايا هذا كامل. شحال كان عطانا؟ هو إكس على الغاسين إكس أو كاري بلس أن، ياك؟ هذا بريم وهذا بريم، راه كنا خدمنا هنا وحصلنا على إكس سور الغاسين إكس أو كاري بلس أن، يعني غتعطينا إكس سور الغاسين إكس أو كاري بلس أن على مشينا الغاسين مع أو كاري غتبقى لي إكس أو كاري بلس أن. بيان، هنا كما قلنا هاد التيرم غيبقى كما هو إكس على إكس أو كاري بلس أن موان 4. القاعدة اللي غنستعمل هنا هي A sur B لو تو سور سي est égal A B هي اللي كاينه في البسط و سي كاينه في المقام، هادي غتساوي لي A sur B فوا سي. كنحاولو بي هاد اللي في المقام كنردوها للمقام مع سي، إذا غتعطينا هنايا إكس سور إكس أو كاري بلس أن فوا الغاسين دو إكس أو كاري بلس أن. مزيان، دابا ملي سامبليفينا وما يمكنناش نزيدو نسامبليفيو كتر، غنشوفو لا فورم اللي عطاونا اللي بغينا نوصلو له، هو إكس فاكتور إكس أو كاري موان 3 سور أن بلس إكس أو كاري في الغاسين أن بلس إكس أو كاري، بمعنى عندنا كسر واحد. اش خاصنا نديرو هنايا؟ خاصنا نوحدو المقام، المقام موحد هو أن سور إكس أو كاري في الغاسين أن سور إكس أو كاري اللي هو هذا، ياك؟ بمعنى اش غندير باش يكون المقام موحد؟ هنا خصني مازال نضرب في أن سور إكس أو كاري، أن سور إكس أو كاري هي هادي. مزيان، غيولي عندهم نفس المقام أن سور إكس أو كاري في الغاسين ديال أن سور إكس أو كاري، ضربنا هنا إكس في أن سور إكس أو كاري موان 4 في إكس إتيغال. صافي المقام راه كنا حصلنا على لا فورم اللي بغاو في المقام. إذا نشوفو البسط، نسامبليو في البسط إكس فوا أن هي إكس بلس إكس على بويسونس 3 موان 4 إكس أن سور إكس أو كاري في الغاسين ديال أن سور إكس أو كاري، إكس موان 4 إكس هي موان 3 إكس، بمعنى إكس على بويسونس 3 موان 3 إكس. اش بقى لنا من هنا لهنايا؟ نعمل بإكس، إلا عملت بإكس غنحصلو على إكس فاكتور إكس أو كاري موان 3 سور أن بلس إكس أو كاري فاكتور أن سور إكس أو كاري، وهذه هي إف بريم دو إكس. Question B كيقول لنا donne le tableau de variation de f sur r plus، ماشي في r، في r plus. مزيان، عندنا f بريم دو x، f بريم دو x هي x أو كاري موان 3 على هادشي كامل. مزيان، هادشي اللي هنايا في r plus عندي بوزيتيف. مزيان، x تا هي بوزيتيف، دونك لو سي اللي غتبقى لنا ما عارفينهاش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف هي x أو كاري موان 3. دونك لو سين دو f بريم دو x هي لو سين ديال x أو كاري موان 3. 2b soit x appartenant à r plus. On a x est supérieur à 0 et 1 plus
x au carré, facteur 1 plus x au carré, racine de 1 plus x au carré, est strictement positif. Donc, le signe إشارة f' de x, le signe de f' de x est celui de x à la puissance de moins 3. مزيان. إذا اش غنديرو؟ نديرو الطابلو دو سين ديال x au carré moins 3 وسط الطابلو دو فارياسيون. عندنا x au carré moins 3 كتساوي 0 كون x au carré كتساوي 3 équivalent à x هي غتساوي الغاسين 3 ou bien x غتساوي moins غاسين 3. هاد لي سوليسيون هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون moins 3 moins غاسين 3 اي غاسين 3. مزيان. نديرو هنا طابلو دو فارياسيون. عندنا x à la puissance de moins 3. لو سين ديالها هي لو سين ديال f' de x. ومن بعد غنستنتجو لي فارياسيون ديال f de x. مزيان. المطلوب هنا لي فارياسيون فقط على r بليس، بمعنى من 0 جوسكا بليس لانفيني. لي سوليسيون ديال x au carré moins 3 عندنا موان غاسين 3 وغاسين 3، ولكن هنا غنديرو فقط غير الغاسين 3. علاش؟ لأن غاسين 3 هي اللي كاينه ما بين 0 بليس لانفيني. موان غاسين 3 كاينه هنا من 0 لموان موان لانفيني. عندي هنا 0. مزيان. القاعده ديال بولينوم دو دوزيام دوغري ملي كنلقاو الحلين غاسين 3 وموان غاسين 3 خارج الحلين كندير لو سين دو ا. لو سين دو ا هي واحد، يعني ندير هنا بليس وهنا بليس، وما بين الحلين غتكون موان. إذا غنكتفي فقط بليس موان. مزيان. سيتادير عندي هنا اف بريم دو اكس تا هي عندي هنا بليس موان، سيتادير ديكرواسونت بطبيعة الحال في الطابلو دو فارياسيون دائما كنحاول كنحسب لي ليميت، كنعمر الطابلو دو فارياسيون لي فالور اللي عندي هنا. ليميت في بليس لانفيني كنا حسبناها ديال اف لي اكس عطاتنا بليس لانفيني. هنا غنكالكولي اف دو زيرو عندي هنا الغاسين دو 0 بلس 1 بلس 4 على الغاسين دو 0 بلس 1 سيتادير تعطيني 5. 1 بلس 4 هي 5. ندير هنا 5. اف دو غاسين 3 هي الغاسين دو 3 او كاري هي 3 بلس 1 بلس 4 على الغاسين دو 3 بلس 1 هي الغاسين دو 4 هي 2 بلس 4 على الغاسين دو 4 هي 2. 4 sur 2 هي 2 بلس 2 هي 4. معناها ندير هنا 4. تري بيان. طابل دو فارياسيون. كيستيون لاخر قال لك soit j'ai la restriction de f sur l'intervalle 0 3. قال لك soit j'ai هي la fonction f mais seulement sur l'intervalle 0 3. La question A qui dit montrer que G admet une fonction réciproque G-1 définie sur un intervalle G à déterminer. مزيان. 3A باش نبينو أن fonction G une telle fonction G admet une fonction réciproque خاصنا دو كونديسيون. خاص لا كونتينيتي تكون f la fonction G خاص لا فونكسيون جي تكون كونتيني فواحد الانترفال اي، وخاص هاد لا فونكسيون جي تكون ستريكتومون مونوتون، بمعنى سوا كرواسونت او ديكرواسونت. ستريكتومون كرواسونت لا ديكرواسونت
sur هذا l'intervalle I. كنقول أن G admet une fonction réciproque définie sur l'intervalle G. شكون هو G؟ هو l'image ديال هذا l'intervalle I بلا فونكسيون G. Donc, واش لا فونكسيون continue؟ Oui, bien sûr continue. علاش؟ لأن on a la fonction G est dérivable sur on a ماشي la fonction G, la fonction f est dérivable sur R. Bien, la fonction f dérivable sur R, on a de l'exercice. On a de question qui montre que f est dérivable sur R. Et là, quand f dérivable, donc il est continu. Donc, f est continu sur R. طبيعة الحال مادام f continue sur R, d'où G continue sur 0 racine 3. 0 racine 3. علاش؟ لأن لا فونكسيون G ما هي إلا لا فونكسيون f في 0 racine 3. بما أن f continue sur R بمعنى أن راه f continue في 0 racine 3. وهاد f في 0 racine 3 راه هي نفسها لا فونكسيون G. مزيان؟ هذا لا كونديسيون الأول. الكونديسيون الثاني et on a d'après le tableau de variation la fonction f 0 racine 3 est strictement décroissante. Donc, on a d'après le tableau de variation de f, la fonction g est strictement, la fonction g est strictement décroissante sur 0 racine 3. هذه قاعدة مزيان. définir هاد la fonction g est strictement décroissante. Donc on peut dire que donc g admet une fonction réciproque g-1 définie sur G. شكون هو G؟ هو l'image ديال l'intervalle 0 racine 3. Puisque la fonction G est décroissante, يعني غتعطيني G ديال racine 3 G ديال 0 غيتقلب الترتيب. و G ديال racine 3 راه هي الاف ديال racine 3 راه كنا حسبناها عطاتنا 4. دونك 4 G de 0 هو f ديال 0 شحال كانت عطاتنا هي 5 c'est-à-dire 5 l'intervalle G à déterminer هو 4 racine 5. Question B. Question B qui veut calculer G1 et calculer G-1 prime de 3 racine 2. B, on a G de 1, بطبيعة الحال هي f de x في l'intervalle 0 racine 3. يعني غنعوض في لا فونكسيون الأولى تعطينا 1 au carré plus 1 plus 4 sur le racine ديال 1 au carré plus 1 هي racine de 2 plus 4 sur le racine 2
نوحد المقام تعطيني 2 بلس 4 على الغاسين 2 هي 6 سور الغاسين 2. مزيان. مزيان نحاول نتخلص من الغاسين 2 الغاسين في المقام نضرب في الغاسين 2 معنى بحال ضربت في المرافق 6 الغاسين 2 على الغاسين 2 او كاري اللي هي 2 6 سور 2 هي 3 الغاسين 2. مزيان قالك لنا كالكولي جي موان 1 بريم دو 3 غاسين 2. هنا بحال الا قالك قبل ما يمكنليش نحسبو جي موان 1 بريم ديال واحد القيمه حتى يكون عندنا هاد الكيستيون حتى يكون عندنا هاد الكونديسيون. هنا بغينا نحسبو اف موان 1 بريم دو بي. قبل ما الا بغينا نحسبو هادي اش خاصنا نديرو هنايا؟ خاصنا نحاولو نلقاو واحد القيمه ياك واحد القيمه اللي اف ديالها واحد القيمه مثلا هي ا اف ديالها كيساوي بي. اف ديال واحد القيمه كتساوي بي باش نعوضوها هنايا غتولي هادي هي اف موان 1 بريم ماشي ديال بي ديال اف دو ا. مزيان. ولا كتبنا على هاد الشكل مباشره كتعطينا هي واحد على اف بريم دو ا. بحال هكا كتمشي لنا اف موان 1 كتمشي لنا اف كتمشي لنا بريم كتبقى لنا واحد على اف بريم ديال هاد ا ماشي ديال هادي ديال هاد ا اللي هنايا. مزيان. ولكن ما يمكن ليناش نكتبو هاد الشيء حتى يكون عندنا واحد دو كونديسيون. الكونديسيون الاول هو ان اف تكون ديريفابل اون ا هاد القيمه اللي هنايا اون ا. والكونديسيون الثاني تكون اف بريم دو ا تكون كتخالف زيرو. الى حققت هاد الكونديسيون دونك راه اف موان 1 كتكون ديريفابل في هنا كنقول نيشان ان اف موان 1 ديريفابل اون بي. عاد باش كندير اف موان 1 بريم دو بي اف موان 1 بريم دو اف دو ا هي 1 سور اف بريم دو ا. مزيان. باش نطبقو هنايا اش عندنا؟ اون كما كتلاحظوا جي موان 1 بريم ديال 3 غاسين 2 هي هاي 3 غاسين 2 هي جي دو 1 جي موان 1 بريم ديال جي دو ا. دابا نحاولو نشوفو هاد لي دو كونديسيون واش عندنا. اور لا فونكسيون جي عندنا est dérivable sur 0 الغاسين 3. علاش ديريفابل سور الغاسين 3؟ لان لا فونكسيون جي هي لا فونكسيون اف في 0 غاسين 3 وبما ان لا فونكسيون اف ديريفابل في ار كامله يعني راه جي ديريفابل في 0 غاسين 3. مزيان. بما ان جي ديريفابل في 0 غاسين 3 واحد فين كاين؟ واحد ما بين 0 غاسين 3. اور قلنا لا فونكسيون جي ديريفابل في 0 غاسين 3 اي 1 appartenant à 0 غاسين 3 دونك جي اي ديريفابل اون 1. مزيان. دابا نحسبو اف بريم دو 1 et on a g prime de 1 g prime هي f prime de x على الانترفال 0 غاسين 3 بمعنى إلا عوضنا هنا تعطينا un facteur 1 au carré moins 3 على 1 plus 1 au carré في الغاسين ديال 1 plus 1 au carré. 1 au carré هي 1 1 moins 3 هي moins 2 moins 2 في 1 هي
موان دو، هنا تعطينا دو في الغاسين ديال دو، مشينا دو مع دو تبقى لنا موان ان سيغ الغاسين ديال دو، نضربو في دو تعطينا موان غاسين دو، نضربو في غاسين دو تعطينا موان غاسين دو سيغ دو، وهاد لا فالور راه ديفيرون à 0. Donc, la fonction g-1 est dérivable en اش غنديرو هنا dérivable ماشي في 1 dérivable في g de 1 و g de 1 هو 3 غاسين 2 et on a g-1 بريم ديال 3 غاسين 2 اللي قلنا حنا كتساوي g-1 بريم ديال جي دو 1 ياك، هي هادي جي دو 1، والقاعدة كتقول لنا مباشرة كتساوي لي 1 سور اف بريم دو ا، بمعنى تساوي لي 1 سور جي بريم دو ا، و جي بريم دو ا راه كنا حسبناه لقيناه هو موان غاسين 2 سور 2، هي 1 سور موان غاسين 2 على 2 اللي كتساوي موان 2 على الغاسين ديال 2، نفس الشيء نضربو في تعطينا هادي هي الغاسين 2 موان غاسين 2 او كاري على غاسين 2 كتساوي موان غاسين 2، اختزلو بغاسين 2 مع غاسين 2 تبقى لي موان غاسين 2 جي موان 1 بريم ديال 3 غاسين 2. آخر كيستيون كيقول لنا construire dans un repère orthonormé les courbes C de f et C de g-1. غنحاول نرسمو لا كورب ديال لا فونكسيون f و ديال g-1 بمعنى لا فونكسيون ريسيبروك ديال لا فونكسيون g. عندنا الروبير او اي جي روبير اورتونورمي، هي واحد جي هي واحد. هنا بطبيعة الحال اش غنديرو هنا غنرسمو لا فونكسيون على ار كاملة، لأن لا فونكسيون اف ديفيني سور ار، ولكن علاش غنعتمدو على لا باريتي. كما كتلاحظوا في لو طابلو دو فارياسيون درنا ليتود فقط على من زيرو بليس لانفيني سور زيرو بليس لانفيني. اذا اش غنديرو في هاد الحالة غنحاولو نرسمو بعد الدالة من زيرو بليس لانفيني، ومن بعد غنقول لكم بحالاش غنرسموها من موال لانفيني لزيرو، لان الدالة معرفة كاملة من موال لانفيني حتى لبليس لانفيني. اول حاجه كنديروها بالنسبه للداله ملي كنبغيو نرسموها كنحاول نحدو هاد البوان ياك اللي كتكون فيها لا فونكسيون كتبدل لي فارياسيون، كتكون ديكرواسونت من بعد كرواسونت ولا ديكرواسون ولا كرواسونت من بعد ديكرواسون. هاد البوان هي غاسين 3 4، نحدد هاد البوان فين جات. غاسين 3 هي 1.73 تقريبا هنا. ليماج ديالها هي 4، ليماج 4 1 2 3 4، بمعنى غتجينا النقطة تقريبا النقطة غتجينا هنا. مزيان، فهاد النقطة اللي كتشونجي لي فارياسيون ديالها كما كتلاحظوا عندي جي بريم ديال غاسين 3 كتساوي 0، بمعنى هنا عندي واحد طونجونت اوريزونتال. دائما في النقطة اللي كتشونجي فيها لي فارياسيون كرواسونت ديكرواسونت ولا ديكرواسونت كرواسونت كيكون عندي واحد طونجونت اوريزونتال. مزيان، البوان الاخرى عندي هنايا، هنا ما عنديش اسيمبتوت، عندي بوان 0
5 0 5 هي هاد البوان. مزيان، بمعنى حاليا كنشوف انه لا فونكسيون غتكون ديكرواسونت حتى لهاد البوان، ومن بعد غتكون كرواسون. هنايا اش عندي؟ واش عندي واحد برونش انفيني، ولكن برونش بارابوليك اسيمبتوت. اش عندي هنايا؟ هنا لا كيستيون بروميير كيستيون كانوا قالوا لنا دوني دوزيام كيستيون قال لك عطينا لانتربريتاسيون جيومتري. قلنا ان سي دو اف ادمي اون اسيمبتوت اوبليك ديكواسيون y كتساوي x او فوازيناج دو بليس لانفيني، بمعنى انه في بليس لانفيني راه عنده واحد لاسيمبتوت اوبليك. المعادله ديالو هي y كتساوي x. هذا المستقيم y كتساوي x هو المستقيم اللي كيمر من هذا البوان او ولو بوان A1 لو بوان 2 بمعنى غنرسم هذا المستقيم. La droite y est égale x. ما عندناش هنا بوان دانفليكسيون، ما درسناش لا كونكافيتي. اذا اش غنديرو؟ غنبداو من هنا من هاد البوان ياك. حنا ملي كنبغيو نمشيو لهاد لا طونجونت، ملي كنبغيو نبدلو لي فارياسيون ما كنحاولوش نمشيو لهاد البوان نيشان نقصدوها، بمعنى تكون ديكرواسونت ونمشيو حتى لهنا. الا بغينا نديرو بغات تولي لا فونكسيون كرواسونت ما غتجيش، غتجي بحال على شكل مستقيم، غتجينا هنا مستقيم. حنا كنحاولوا بحال نديرو على شكل واحد الشكل منحني ياك. اذا اش غنديرو؟ نحاولوا ديما نبقاو نقصدوا هاد النقطه اللي قبل منها بشويه، نديرو ديكرواسونت. ملي غنقصدوا هاد النقطه نديرو بحال غنقطعوا هاد النقطه هنا في هاد البلاصه، غتكون عندي لا فونكسيون اف وهاد المستقيم بحال متوازيين، دير متوازيين ومن بعد تولي كرواسونت. مزيان، كرواسونت فين غتمشي؟ راه عندي هذا اسيمبتون بمعنى راه مقارب ليه، غتمشي وغتقرب له. بطبيعه الحال هنا ماشي مهم هو انه خصني نكمل الداله حتى يسالي المستقيم، المهم هو انه الاستاذ خاصو يلاحظ ان الداله ماشي وكتقرب للمستقيم ياك. لاحظوا ان المسافه ما بين المستقيم والداله ماشي وكتقلال ياك، يعني المستقيم راه متجه نحو سي دو اف، متجه نحو المستقيم. مزيان، غير الوقيته اللي غتحسوا انه بغى يتلاقى السي دو اف مع المستقيم خصكم توقفوا، ضروري خص تبقى واحد ليسباس هنا تبان انه راه كاين واحد ليسباس ما بين المستقيم وما بين سي دو اف ياك. هذا هو السي دو اف، ولكن السي دو اف علاش؟ غير على من زيرو بلس لانفيني، لانترفال زيرو بلس لانفيني. مزيان، بحاش غنرسموها من موال لانفيني لزيرو؟ غنعتمدو على لا باريتي. عندنا قاعده كتقول لنا الا كان لا فونكسيون بير بمعنى ان سي دو اف كيكون سيميتريك بارابور à l'axe des ordonnées، محور الأراتيب كيكون متماثل بالنسبة لمحور الأراتيب. وإلا كانت لا فونكسيون امبير راه كيكون سي دو اف سيميتريك بارابور ا او هو السونتر.
هنا عندنا لا فونكسيون بير بمعنى غيكون سيميتريك بارابور هاد لا دغوات لاكس ديزوردوني. بطبيعة الحال التماثل المحوري كيتسمى التماثل المحوري سيميتري اكسيال. غنحاولوا ناخذوا نقطة هنا، هاد النقطة السيميتريك ديالها هو نفسه لأنه كاين في المستقيم. السيميتريك ديال هاد النقطة الطريقة اللي كنديرو هنا هي كنحاولوا نديرو مستقيم عمودي كيمر من هاد النقطة وعمودي على محور الأراتيب، كيكون عمودي على محور الأراتيب، ونحسبوا هاد المسافة اللي هنا هي نفسها هاد المسافة اللي هنا، هاد المسافة تكون نفسها هاد المسافة. هادي هي السيميتريك ديال هاد النقطة. مزيان. السيميتريك أيضا مثلا ديال هاد النقطة عمودي هو السيميتريك ديال هاد النقطة. عندي هنا 5 حتى هنا تكون 5. مزيان. السيميتريك ديال هاد البوان مثلا ديال هاد البوان اللي هنا عندي 3.5 حتى هنا السيميتريك ديالها هي هادي 3.5. وكنرسم كنحاول نسلب هاد النقط بطبيعة الحال تكون هنا كرواسونت وهنا ديكرواسونت. هادي هي سي دو اف على ار كاملة. مزيان. مزيان. بقى لنا هنا السيميتريك ديال خصنا نرسمو سي ديال جي موان زان. سي ديال جي موان زان بمعنى لا كورب ديال لا فونكسيون ريسيبروك ديال لا فونكسيون جي. مزيان. هنا لاحظوا مزيان ان لا فونكسيون جي فاش مديفينيا من 0 لغاسين 3، بمعنى ان لا فونكسيون جي شكون هي لا فونكسيون اف في 0 غاسين 3. مزيان. فين هو هاد الانترفال 0 غاسين 3؟ هذا هو 0 وهذا غاسين 3. مزيان. لا فونكسيون 0 غاسين 3 فين كتكون مرسومه؟ فين هي في هاد الانترفال من هنا حتى لهنايا، ياك؟ من هنا حتى لهنا. وراه هذا هو غير هذا هو سي دو جي. هذا هو سي دو جي في 0 غاسين 3. مزيان. اذا سي دو جي موان زان شكون هو؟ سي دو جي موان زان كيكون هو لا سيميتريك، ياك؟ المماثل ديال سي دو جي بارابور على دغوات إيكغيك كتساوي إكس. مصادفة لقينا أن لا سيمبتوط هو نفسه لا دغوات إيكغيك كتساوي إكس، ياك؟ حتى وكان مكاينش كنا غنرسمو هاد لا دغوات إيكغيك كتساوي إكس. علاش؟ لأنه غنحتاجوه باش نرسمو لا فونكسيون ريسيبروك اللي هي سيميتريك ديال هاد البوان. سيميتريك ديال هاد البوان نفس الشيء سيميتري اكسيال. اذا نشدو السيميتري ديال هاد البوان مثلا هي هاد البوان، السيميتريك ديال هاد البوان هي هادي اللي هنا، السيميتريك ديال هاد البوان غتكون اذا سي دو جي موان زان غيكون على هاد الشكل. سي دو جي موان زان. هذه نهاية التمرين. نتمنى تكونوا استفدتوا. إن شاء الله إلى تمرين آخر. إلى اللقاء.